هي انا الشلعه وعيونه بيوم الصيام، وعمى وما ياله واحد كحل العين. انا القالوا لاخوتك ماتوا صغار ونشد، بس ما عرف بقبورهم وين. الله اكبر. انا المشتاق للمن يم اخو مار، وانا اللي يدري بطريق المقبرة منين. الله الله. انا المناشد الدفان محتار وعرف بس طولهم عالقاع شبرين. قال لي صغار ذولا وقلت للكبار، انا اللي يفخر باخوته وهم ميتين. ولك ذولا الشرارة شبوة النار، وغفوا يمرة بخفت بس تشوي اليدين. في شقورور هذولا اللي يطلع الثار، وذهب ماين وكل وعيار 20. لو نبيع وشروا تبدال الأعمار بدل أرواحهم بأولاد الاثنين. ولو نبيع الحزن شاصرنا تجار، وشرينا بمالهن يومية غصرين. أنا ضلوع جليلة وذول القصار، وعرف من وين كث المريل البين. الله. أنا الكل ما يطب للبيت خطار، بعاسة العباس الحسين. ولشلونك تعور قل للياره الميت لخو معلوم مو زين.